شموليتها دون أن يكون هذه المحاربة من داخل لجنة القضاء. اليوم حقيقة آثرت إلا أن أحضر هذا اللقاء رغم تزامنه مع الندوة التي نظمتها محكمة النقد وكذلك هيئة التوثيق العصري بمدينة مراكش، رغم تزامن هذه الدعوة إلا أنني آثر إلا أن أحضر مع الزملاء في هذه الدورة التكوينية إيمانا من نادي قضاة المغرب بأن تخليق منظومة العدالة هو من أساسيات بناء السلطة القضائية القوية والمستقلة. إذا لقاء اليوم يأتي في إطار برنامج نادي قضاة المغرب، برنامج انفتاح نادي قضاة المغرب على جمعيات هيئات المجتمع المدني المسمى بمحاربة الفساد. في هذه الكلمة التقديمية ابتدأت أن أتحدث عن دور الجمعيات المهنية للقضاة في تخليق منظومة العدالة، واخترت نادي قضاة المغرب نموذجا. إذا لا شك بأن تخليق منظومة العدالة يعتبر المدخل الأساسي لتخليق الحياة العامة، وغير خاف على الجميع الدور المحوري الذي تلعبه السلطة القضائية في ضمان شفافية أداء باقي الوظائف داخل الدولة، وكذا حماية الأمن القضائي بجميع تجلياته، والذي يعتبر محاربة الفساد أحد ركائزه الأساسية، كما أن ضمان عدالة نزيهة يعد الصورة التي تجسد مساواة المواطنين أمام القضاء وتدعم ثقتهم فيه. ويبقى دور الجمعيات المهنية للقضاة من أهم الأدوار التي من شأنها المساهمة الواعية في تخليق منظومة العدالة، إلا أن ذلك يستلزم كذلك توفر إرادة سياسية تستند إلى برامج متكاملة ومندمجة. فيما يخص أهمية دور الجمعيات المهنية للقضاة في تخليق منظومة العدالة، وهنا أخص بذكر تجربة نادي قضاة المغرب اللي رغم حداثة عهدها إلا أنها لمست حقيقة الدور الفاعل لموضوع تخليق منظومة العدالة. تلعب الجمعيات المهنية للقضاة أدوارا جد مهمة في تخليق منظومة العدالة، وذلك عن طريق اعتماد مبادرات خلاقة تروم مناقشة مواضيع التخليق بكل جرأة ومسؤولية وحس وطني. وفي هذا الإطار نادي قضاة المغرب خلال الدورة الأولى للمجلس الوطني ديالو الذي انعقد يوم 26 في 20 نوفمبر اعتبر موضوع التخليق يدخل من أهم انشغالاته، وذلك لارتباطه كما سبق وأن قلت ببناء سلطة قضائية مستقلة. وفي الدورة الأولى للمجلس الوطني تم استحداث لجان جهوية ولجان وطنية لتخليق منظومة العدالة على مستوى جميع أجهزة نادي قضاة المغرب. ولا شك بأن اللقاء اليوم يأتي في إطار تفعيل دور عمل اللجان الجهوية لتخليق منظومة العدالة. نادي قضاة المغرب وهذا معلوم الأعضاء المكتب التنفيذي ديالو في إطار جمعية بلورة تطور جمعيات مهنية المواطنة ذات شفافية مطلقة في تدبير العمل الجمعوي الجاد. ارتأى المكتب التنفيذي بجميع أعضائه إلا أن يقدم تصريحات بممتلكاتهم وديونهم إلى الرأي العام كما هو محدد في الموقع الرسمي لنادي قضاة المغرب. هذا التصريح هذا لم يقف عند أعضاء المكتب التنفيذي بل المجلس الوطني لنادي قضاة المغرب خلال اجتماعه السابق قرر كذلك بجميع أعضائه أن يتقدم بالتصريحات بديونهم وممتلكاتهم، وهذه الخطوة سيتم تعميمها على المكاتب الجهوية لنادي قضاة المغرب في أفق ضمان شفافية ونزاهة أجهزة أداء جمعية مهنية للقضاة. إذا يبدو أن روح التخليق والشفافية هي السمة التي تتبع مبادرة نادي قضاة المغرب، لكون أي مبادرة تخليق لن يكتب لها النجاح إلا إذا انبثقت من داخل الجسم القضائي. إذا الإيمان ديالنا بأن خطابات التخليق ما دام أنها لا تنبثق من داخل الجسم القضائي فإنها ستبقى خطابات ناقصة ولن تؤثر في تغيير وضع داخل الجسم القضائي على مستوى مؤشر النزاهة. إذا المكتب التنفيذي لنادي قضاة المغرب بتاريخ 8/9/2012
أطلق برنامجه الوطني لتصليح منظومة العدالة، وهذا البرنامج يعني تمت تسميته أو أطلق عليه يعني شعار محاكم بدون رشوة. يستند هذا البرنامج إلى المرجعية الإسلامية وكذلك بطبيعة الحال إلى الخطاب الملكي ل20 مارس 2009، والتي جاء في إحدى فقراتها يعني اعتبار جلالة الملك بأن خلق منظومة العدالة يعتبر من المحاور الاستراتيجية لإصلاح الشمولي والعميق لمنظومة العدالة، وذلك لأنه هو الأساس لتخليق الحياة العامة. إذا هذا البرنامج حتى أضعكم في الصورة، البرنامج الوطني لتخليق منظومة العدالة. آلية إنجاح هذا البرنامج يعتبر يعني إشراك جميع المتدخلين والمساهمة في البرنامج الوطني لتخليق منظومة العدالة من أساسيات إنجاح هذا البرنامج. من خصائصه كذلك الانفتاح على الهيئات المجتمع المدني المهتمة بمحاربة الفساد، وكذلك باقي القطاعات الحكومية المعنية. إذا هذا اللقاء يأتي في إطار انفتاح نادي قضاة المغرب تنفيذا لبرنامجه الوطني الذي يمتد من 2012 إلى 2014 على مراحل، كل مرحلة يعني تمتد لمدة. فيما يخص محاور البرنامج الوطني للتصليح، هناك برنامج الإعلام والتخليق. يعني الفئة نادي قضاة المغرب نعتبر بأن المتقاضين هم الفئة المستهدفة بهذا المحور، وذلك من أجل ضمان انخراط إيجابي لمختلف وسائل الإعلام في محاربة الفساد. سأختصر حتى لا أطيل. إذا هناك برنامج إعلام والتخليق، هناك برنامج خطاب، وهذا البرنامج يعتبر برنامجا مهما، وذلك من أجل ضمان شفافية عمل المؤسسات القضائية وتسهيل الولوج لخدماتها والحصول على المعلومات خلال مبدأ القضاء في خدمة المتقاضين. ويهدف هذا البرنامج إلى ضمان تسهيل ولوج المتقاضين إلى مركز العدالة بجميع مكوناتها، وضمان شفافية عمل جميع المتدخلين في منظومة العدالة، وتحديد مؤشر ثقة المتقاضين في جهاز العدالة. مواضيع هذا المحور: وضع مطابق لاستطلاعات المتقاضين بجهاز عدالتهم، وضع جداول الأجور بعض المتدخلين في منظومة العدالة، وضع مطلوبية انتشارات المتقاضين بخصوص قانون حماية الشهود والمبلغين عن الرشوة، وضع لوحات إعلامية بالمحاكم للتحديد بضرورة محاربة الرشوة والتبليغ عنها، جمع قاعدة المعطيات الخاصة بالمرتكبين لمرفق العدالة، وذلك من استطلاع رأيهم حول أداء الإدارة القضائية. هناك برنامج آخر هو برنامج تتبع الخاص بالتصريح بالممتلكات، وأظن بأن النظام الحالي للتصريح بالممتلكات هو نظام غير فعال ولا يضمن يعني تتبع التصريحات بممتلكات القضاة وكذلك الموظفين كبار الدولة الملزمين بالتصريح بممتلكاتهم. إذا نادي قضاة المغرب نحن بصدد يعني إعداد ورقة حول تصوراتنا لنظام التصريح بالممتلكات، وسنقدمها قريبا إن شاء الله في الرأي العام. برنامج يعني آخر، هناك برنامج التشارك ويهدف إلى انفتاح لجميع القطاعات الحكومية المتداخلة كما قلت: وزارة الأوقاف، وزارة التعليم، وكذلك وزارة التعليم العالي وغير ذلك من القطاعات الحكومية. هناك برنامج آخر هو الانفتاح، والذي يأتي في إطار يعني هذا اليوم. إذا نادي قضاة المغرب رغم أنه لا يستفيد، رغم أسلوب التضييقات التي يعني يعاني منها منذ التأسيس، إلا أنه يعني يعتبر بأن موضوع إصلاح وتخليق منظومة العدالة يعتبر من صلب اهتماماته ويعتبر يعني من أولوياته، لأنه أساس بناء سلطة قضائية. هذا لا يكفي بطبيعة الحال. هل دور الجمعيات المهنية للقضاة، وسأختصر كثيرا احتراما للوقت، هل الجمعيات المهنية للقضاة يعني الدور ديالها هو الدور الحاسم في تخليق منظومة العدالة؟ الجواب يعني سيكون بالنفي، على أساس أن ذلك يستلزم توفر الإرادة السياسية. إذا إن الجهودات التي تقوم بها الجمعيات المهنية لتخليق منظومة العدالة، وبالرغم من أهمية دورها في محاربة الرشوة والفساد بمختلف تجلياته، إلا أنها ومع ذلك سيبقى أثرها مسؤولا في غياب إرادة سياسية حقيقية وقوية. إذا فانتشار الفساد والرشوة داخل منظومة العدالة يؤدي إلى تكريس مختلف مظاهر غياب دولة الحق وحماية حقوق الإنسان بمفهومها الكوني، لأن الفساد يؤدي في كونه إلى كبح مبادئ استقلال السلطة القضائية ويعيقها، كما أنه يقضي على مبادئ المساواة والديمقراطية ويقتلها. إذن محاربة الفساد تستلزم توفر إرادة سياسية قوية، برامج متكاملة طويلة المدى، وعمل منسجم ومستمر من أجل التحديث والتوعية
والذي يدخل في إطاره لقاء اليوم. وهذا ما جاء في تقرير مجموعة الدول ضد الرشوة التابع للمجلس الأوروبي الصادر بتاريخ 23 مارس 2012 في ستراسبورغ. إذا لعل الترجمة الفعلية للإرادة السياسية تتجلى في اتخاذ إجراءات عملية بدل اعتماد الخطاب السياسي أو حملات انتقائية بين الحين والآخر، أو اعتماد قوانين شكلية كما هو الحال في المغرب من خلال مثلا ما تم تداوله في قانون يعني حماية الشهود والمبلغين، الذي نعتبر بأنه اعتماد قوانين شكلية لم يتم تنزيلها وتفعيلها على أرض الواقع، وإنما هو جاء لمحاولة يعني تدعيم الخطاب السياسي. كما أن إذا أو اعتماد قوانين شكلية كما جاء ذكره في تقرير اللجنة البرلمانية الأوروبية بتاريخ 6 نوفمبر 2006. إذا قضية ديال اعتماد قوانين لا يتم تفعيلها أو اعتماد حملات انتقالية وخطاب سياسي، إذا هذا ليس من شأنه الترجمة الفعلية للإرادة السياسية فيما يخص خلق منظومة العدالة. إذا تتجلى هذه الإجراءات الفعلية التي من شأنها إذا اعتمادها المساهمة في الحد من انتشار القوى داخل منظومة العدالة، تسهيل ولوج المتقاضين إلى العدالة والمعلومة القضائية، وضمان شفافية عمل المؤسسات القضائية مع اعتماد آليات استطلاعات رأي المتقاضين بخصوص الإدارة القضائية. والخلاصة من كل ما ذكر أن الوقاية من الرشوة ومحاربتها داخل منظومة العدالة تقتضي انخراط جميع الفاعلين في إطار إرادة سياسية قوية. إذا السؤال الذي سيبقى مطروحا الآن على طاولة النقاش هو: هل استطعنا الانتقال من الخطاب إلى تنزيل فلسفة محاربة الفساد على الواقع؟ شكرا للجميع، ويعني